الرجل والحصان وتأثير الفراشة مع علاقة فريد شوقي. طابت عشاق الدراما التلفزيونية في حقبتي السبعينات والثمانينات من القرن الماضي بالعديد من الأعمال الدرامية الهامة، والتي يأتي على رأسها مسلسل الرجل والحصان بطولة الفنان الراحل محمود مرسي والكاتب محمد جلال عبد القوي. وضع قصة بطلها الشاويش طلبة وحصانه الميري عنتر الذي تقدم به العمر وانتظر مصيره بالقتل بالرصاص، وهو ما لم يتحمله الشاويش لعلاقته قوية بالحصان واعتباره صديقه الصدوق ليقدم طلبا بشراء الحصان ويحصل على الموافقة. نظرية العالم الأمريكي إدوارد نورتون لورنتز تتلخص في أن كل فعل مهما كان صغيرا كحركة فراشة من الممكن أن تتسبب في إحداث كثيرة حول العالم. وجاء تأثير الفراشة فيما يخص الرجل والحصان بعدما تم استدعاء المؤلف للخدمة العسكرية، ورأى شاويشا مهتما بحصانه بشكل يجذب الانتباه، يصفف شعره وكأنه صغيره ويخرج السكر من جيبه لإطعامه. من هنا لمعت الفكرة. الفنان الراحل فريد شوقي الذي تحل اليوم ذكرى وفاته 27 كان مرشح بقوة لتجسيد شخصية الشاويش طلبة التي جسدها الفنان محمود مرسي بحسب تصريحاته لمجلة نورة اللبنانية سنة 82. وشبه المسلسل في حديثه مع الكاتب شريف المنياوي بأنه يشبه حماس الطفل للعبة جديدة، ويقول ملك الترسو: تصور مسلسل بطولتي أنا وحصان، الدور في منتهى الجمال، السيناريو الذي كتبه محمد جلال عبد القوي ممتع وأخيز. يحقق فريد شوقي رغبته في تجسيد الدور بسبب اقتناع المؤلف بمحمود مرسي وعرض السيناريو عليه والحصول على موافقة. ولكن في حديث مع الدكتور محمد الباز قال عبد القوي إن مرسي أخبره: روح على فريد شوقي، هو ربنا خلقه شاويش قبل أن يتم الاستقرار على محمود مرسي لبطولة العمل. الفنان الراحل فريد شوقي اتوفى صباح الاثنين 27 يوليو سنة 98 عن عمر يناهز 78 عام على إثر التهاب رئوي حاد، وشياع جنازته من مسجد عمر مكرم في حضور مجموعة كبيرة من نجوم الفن في مصر.